السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم جيت باش وبعدا شكرا لكم بزاف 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 على الدعم وعلى المتابعه ديالكم البنات وشكرا لكم على كل حاجه. يعني نتوما كتعاونوني وكتساعدوني، شكرا لكم. المهم البنات ان شاء الله اليوم جيت باش نقدم لكم واحد الوصفه اللي خطيره خطيره خطيره. هاد الوصفه البنات زوينه بزاف. هذه ديال الحساسيه ديال البرد، هذه وصفه طبيعيه 100%، ما تخافوش منها وما غتضركم في حتى حاجه. المهم البنات كيف ما كتشوفوني في الفيديوهات ديالي دائما كنبقى نكحب في الفيديوهات دائما، وكنقول عفوا علاش؟ حيت ولات فيا حساسيه ديال البرد. يعني البرد ما بقاش على طول العام ما بقاش وليت حساسه للبرد بزاف. متبعه الثومه كناكلها مع العسل، مره مع زيت البلديه، ولكن طحت على واحد الوصفه اللي زوينه وتقريبا شفت منها نتيجه دغيا وما تعطلتش، ودغيا عطاتني نتيجه. غادي نشاركها معكم ان شاء الله، وبقاو معايا. المهم هاد الوصفه هذه هاد الوصفه كما كتشوفوا راه دائما كنبقى نكحب. انا شريت بزاف، جربت بزاف السيروات، كل واحد كيعطيني شري هاد السيرو وشري هاد السيرو. مي فاش جيت نشوف لقيت راسي زعما بلا ما تشري السيروات، هذاك الشيء ديال الفارماسيان واخا هكاك ماشي بحال المواد الطبيعيه. المواد الطبيعيه عمرها ما كضرنا ومزيانه لنا الصحه ديالنا وما نخافوا من والو، ولا ما نفعتكش ما غاديش تضرك. المهم كما قلت لكم انا كنت مسافره مؤخرا كما شفتوا في الفيديوهات. انا كنت في مراكش. ملي جيت من مراكش اصلا سخون بزاف، ما قدرتش نتحمل تما الصهد بزاف بالنهار. بالليل كيكون الجو زوين، مي بالنهار كاين الصهد بزاف ما قدرتش نتحمل. جيت لكازا، دخلت كازا كانت بارده. يعني داك الوقت اللي كنت في السخونيه ودخلت للبروده، جيت حيدت حوايجي وانا باقا زعما كاين باقا سخونه، باقا ما بردت ما والو. بديت كنبدل حوايجي تما، هو عطاني البرد. صلاني واحد الصليانيت لدرجه صافي جاتني السخانه ملي جيت من مراكش وانا مريضه، والله العظيم ما كنهزش الراس. المهم مشيت للحمام من مورا شي سيمانه، مشيت للحمام تلاقيت مع واحد السيده، وديك السيده وهي تعطيني مسكينه هاد الوصفه هذه. شافتني كنكحب في الحمام وتقول لي يا بنتي ديري داك الشيء الطبيعي. قلت لها والله الا ما خليت ما درت، راه اللي قالوها لي كنديرها. قالت لي غنعطيك واحد الوصفه راه زوينه بزاف بزاف بزاف، وهاد الوصفه هذه غديريها وغادي ترقديها صافي. المهم هي اللي عطاتني هاد الوصفه اللي قلت لكم دابا غادي تشوفوها ان شاء الله معايا. بقاو معايا وسمحوا لي انني طولت عليكم بديت كندردش معاكم وهذا، حيت نتوما عزاز بزاف وراكم في القلب، والله العظيم الا راكم عزاز بزاف بزاف. يعني ناس اللي ما كتعرفيهم ما كيعرفوك وكيتبادلوك الحب، الله يكثر خيركم وشكرا لكم بزاف. المهم بقاو معايا الحباب، غادي تشوفوا معايا ان شاء الله الوصفه. المهم البنات الوصفه هي هذه. الوصفه شنو فيها؟ هنا فيها الكمون البلدي. يكون ضروري البنات كمون بلدي، حيت لما كانش الكمون البلدي الاخر ما كتعطيش نتيجه. كما قالت لي المراه، قالت لي كمون البلدي، يكون كمون بلدي وتكوني داقاه على يدك. يعني انت داقاه على يدك، ماشي شاريه هكاك مدقوق ولا. يعني الكمون البلدي غتاخديه غتنقيه غتغسليه غتنشفيه وطحنيه هكا. المهم واحد الكميه، انايا دابا نوريكم القرعه راهي حدايا شحال بقى فيها، راني كنشربها هاد الايام كانت عامره. والله العظيم الا لقيت واحد النتيجه خطيره. وهاد الوصفه هذه والله العظيم الله يرحم ليها الوالدين هذيك السيده. كما قلت لكم غتاخذوا مثلا الا كنتي غير بوحدك غديريها، غتاخذي 2 معالق كبار ديال الكمون البلدي، غتاخذي 2 معالق كبار. وغادي تاخذي كذلك 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه، 2 المعالق كبار. هادو هما المكونات اللي في الوصفه فقط. هاد الجوج المكونات هما اللي كاينين. غادي ناخذوا دابا ان شاء الله غادي نبداو نخلطوا فيها. ها نتوما غادي ناخذوا نبداو نخلطوا بشويه بشويه. هي الاحسن انك تكوني زعما تخلطي كميه مضوبله. ها نتوما البنات انا غنخلطها هنايا كيف كتشوفوا. غتاخذوا قد الزيت البلديه، قد الزيت البلديه البنات، قد الكمون. وانا غنوريكم القوام كي غادي يكون. يعني القوام البنات ما يكونش جاري. انا 2 معالق ديال هنا راه عابراهم كما كتشوفوا، راني عبرتهم ديجا.
جوج المعالق هانتوما. خاصها تكون بحال هكا الوصفه، قالك تكون ما عاقده ما جاريه هكا. يعني ديروا قد الكمون، قد داكشي اللي درتوه في الكمون ممكن ديروه في اللي درتوه في الكمون ديروه في الزيت البلديه، نفس المقادير. درتو 2 معالق كبار ديال كما درت انا، 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه في 2 معالق كبار ديال الكمون. بغيتو تدوبلوا المقادير دوبلوهم، وهي الاحسن انها ترقد. يعني غديري كثر من هاد الكونتيتي هادي كما قلت لكم. ها نتوما غادي تشوفوا معايا، انا غنوريكم هنا القرعه اللي انا ديجا شوفوا البنات راه كانت عامره، والله العظيم الا كانت عامره. شوف شحال بقى فيها، ها نتوما شحال بقى فيها، راه كانت عامره هذه. انا غنحل لكم، وها هي هنا مخلطاها. هي فاش تبغوا تشربوها غادي نتخلطوها، ها هي هكا. يعني شوها ها هي كما كتشوفوا راه كانت عامره حتى لهنا والله العظيم، وشربت منها بقى غير هاد الشويه هذا كما كتشوفوا. يعني راه زوينه بزاف هاد الوصفه، واعره، وممكن تعطيوها حتى الدراري الصغار. يعني ما غاديش تخافوا منها، حتى الدراري الصغار ممكن تعطيوها ليهم. يعني راه ما فيها حتى ضرر. غير الكمون البلدي مخير مزيان كلشي. الكمون تبارك الله مزيان حتى للجهاز الهضمي، يعني حتى الكرش. وهذه حتى الكرشه البنات ما كتبقاش عندكم كما كتشوفوا. والله الكرشه هي حسيت بها ما بقاتش عندي الحمد لله. والله الكمون زوين بزاف الصراحه. انايا هاد الوصفه هذه عجباتني، وفاش قالتها لي السيده جاتني بيزاغ، زعما الكمون غادي يحيد البرد. جاتني زعما عاديه، وصفه عاديه. ولكن البنات ملي جربتها والله لقيت عليها واحد الصراحه واحد النتيجه زوينه بزاف. اول حاجه الدار ردوا لي البال انني ما بقيتش كنكحف فاش كنفيق الفجر في داك الوقت ديال الصباح. في الفجر، في وقت الفجر كنفيق غير نتوضا ولا هكا، وكنحس براسي كنبقى نكحب. لكن الدار كلشي ردوا لي البال، قالوا لي راه ما بقيتيش كتكحبي، راه نقصت منك بزاف. المهم البنات الوصفه هي هذه. والله كنتمنىكم انكم تجربوها، راه زوينه بزاف. كنتمنىكم تجربوها والله العظيم. يعني انا كما لقيت عليها نتيجه بغيتكم حتى نتوما تجربوها، الناس اللي وهذه ديريها احتياطيا واخا ما يكونش ضاربك البرد. في هذا البرد هذا ديريها، راه مزيانه وصحيه وزوينه بزاف. انا والله هاد النتيجه اللي لقيت عليها زعما الصراحه زوينه بزاف. دابا انا اش غندير، غناخذ هاد القرعه هذه اللي ديجا باقي فيها الوصفه، غادي نخوي فيها هذه، غنزيد عليها هذه اللي درت دابا كما كتشوفوا. ها هي غنخويها هنا، نخويها في هاد القرعه هكا. وهي قالت لي المراه قالت لي خاصها ترقد. يعني غترقديها بحال غترقدي القرعه، فهمتي؟ مهم غادي نحطها هكا، وغادي نبقى مثلا نحطها ماشي في الثلاجه البنات، ما تحطوهاش في الثلاجه حيت راه غير الزيت البلدي والكمون ما غادي يخسر ما والو. ما تحطوهاش في الثلاجه. وحاجه اخرى البنات، بالنسبه للناس اللي زعما غيقولوا راه زعما غتخسروا ولا هذا، ما غاديش تخسر لكم. حطوها غير في البلاكار هكا، وحيت هي فاش تبغوا تشربوها ما خاصهاش تكون بارده، خاصها تكون في درجه حراره المطبخ عاديه وصافي. المهم البنات هذه هي الوصفه، خليتكم على خير، وشكرا بزاف لكم على الدعم وعلى المتابعه، والله يخطيكم، واسمحوا لي الا طولت عليكم، وراكم عزاز بزاف. واللي مازال اول مره كيشوف هذا الفيديو هذا يدير لي اشتراك، واللي مازال ما دارش اشتراك يديروا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وبالسلامه عليكم ان شاء الله، حتى الفيديو اخر.